السلام عليكم متابعيني، وان شاء الله بالصحة والعافية ان شاء الله. اليوم عندنا طريقه راشي. هسه اليوم حسوي راشي يعني، وهذا عندي نص كيلو سمسم، هاي نص كيلو سمسم. راح اسوي لكم راشي، احنا نسميه رهش، اكو ناس يسمونه راشي. هاي العام سويت، احنا كل سنة بالشتاء نسوي، لان بالصيف ما حد ياكل رهش، ما حد ياكل راشي. وهسه شوف، هسه راح احمسه، هسه راح اسوي احمر. ومعاكم شيف ابو ضياء على قناة تيك توك اليوتيوب. هسه سمسم حمسته، هذا سمسم حمسته. هسه راح اسوي لكم اليوم راشي. هذا سمسم، سمسم صار انقلب لونه، بعد شلون صار سمسم؟ باوله بعد سمسم شلون صار؟ هسه سمسم صار، هذا سمسم. ومعاكم شيف ابو ضياء. هسه هذا سمسم، اسمه هذا سمسم حمسته على النار. هذا سمسم، شوف هاي سمسم هسه حمسته على النار. هذا سمسم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه هنا عندنا سمسم. زيتون، شوفوا هذا زيت الزيتون، هسه اخليه زيت الزيتون. هسه هذا زيت الزيتون، هذا زيت الزيتون اخليه. هسه هذا راشي، شوف هذا راشي بعد شلون صار. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا راشي، بعده بعده بعده، هذا راشي. حمسته السمسم، حطيته بالطاوة على الطباخ، حمست السمسم، وهسه زبت عليه زيت الزيتون وطقيته بالخلاطة. هاي كل سنة احنا بالشتاء نسوي. وهذا وهذا هذا الرهش. ومعاكم الشيف ابو ضياء على القناة التيك توك اليوتيوب الفن. مرتين.